اسمع علام طلع drapeau للحراقة. نبعث هذا ال message اللي عايشين في بلاد الغربة، الكل واحد يسمعني يعرف اصلي جزائرية، وكل واحد يفهم باللي نهضر بحروف عربي. اللي عايشين بالميزيرية، اللي يحرثوا طول النهار، اللي ما قدرش يقول ال patron تاعو نتايا راك حقار، اللي يتخباو في الظلام، اللي عايشين بلا les papiers يتخباو وين يفيدي في la loi تاع ساركوزي. c'est vrai صح نقولو كاع حبينا نحرقو، يحكينا على فرنسا نحبو غير كلمة الاورو. تشوف الدعوة راهي حاكمة ونخمو غير في ال trajet، باش نرجع من تما وتجي معايا قلت دي يحبس هنا، خاطرك تخمامك فوق كلش كذب. اللي راهم تما عايشين يقسموا القلب، يكذبوك يقولوا لك زي راك عايش danger، مكاسبين من فرنسا غير الكلمة تاع l'étranger. Every time I try to go to sleep, babe, see the same haunting dreams, babe. Every time I try to go to sleep, babe, see the same haunting dreams, babe. C'est vrai ما عشتهاش ما حبيتش حتى نسيها، خاطرك المنظر واضح كي تشوفوا في الضفة الأخرى. سمعناهم كي يولي يغنوا ويقول كلمة بلادي، شفناهم كيفاش يبكوا كي عقبوهم في la télé. كي رفد ال bagage ما عرفش شو يستناه، كان يخمم غير في الفقر في بلادو راهو كلاه. لكن بلادك ما رفداتكش، بلاد الناس ما ترحمكش، وجات روحك إذا رحت والله مني ما تسمحلكش. اللي راهم عايشين تما يستناو غير في الهربة، شوفهم في كل عطلة رافدين في يديهم كابا، jamais يخلعك المظهر كي يقول انا وش جابني في قلبو راهو يقول الحمد لله راني في بلادي. جيت شوية هف شوية كلمة تاع فرنسا لازم عليهم يتعلموا، خاطرك تمراهم في ال danger. سقسي عليهم نهار اللي ماتوا واش قالوا ل la famille، اخر امنية تاعو دفنوني في بلادي. Every time I try to go to sleep, babe, see the same haunting dreams, babe. Every time I try to go to sleep, babe, see the same haunting dreams, babe. ارواح تشوف البلاد خويا، ارواح تعيش معانا خويا وتحرق وغراتك كلمة فرنسا. ارواح تشوف البلاد ما نقولكش نبنو مستقبل، ارواح دير القلب على بلادك لازم تعول. لمي ما صاحب كاتا ودموعها راهي فايضة، نار شاعلة وليدها عايشة في الغربة، الطبلة تاع دخان قدري عالية في بلادي. رفد لي كاجيوات ما طيحش قدرك عند القاوري، خاوتنا اللي مازالوا خاوتنا اللي حبوا يسيو، ما جبناش الكلام فيدا اللي عاشوا راهم يحكوا. تشوف غير الظلمة تشوف غير الحكرة، ما تقدرش تهضر راك عايشة حراقة. وين تروح يسموك الإرهابي terroriste، يضربوك بالكفوف تسكت وتهبط راسك. هذا هو كلامي شارجيتو في خاطر الحراقة، هذه هي الرسالة وإن شاء الله نتلاقاو في الجنة. Every time I try to go to sleep, babe, see the same haunting dreams, babe. Every time I try to go to sleep, babe, see the same haunting dreams, babe. Yo, yo, Soldat Boy Ken, 47, سقراط، كاكاوينا، كلامي مشارجي.